صباح الخير لكم مشاهدينا، صباح جديد نلتقيكم به عبر شاشة تيريتي العربية وحلقة جديدة من برنامجكم بيت الدواء أجزخانة. الشخير هو الضجيج الصادر من الأنف والفم أثناء النوم نتيجة تضيق في مجرى التنفس العلوي. هذا موضوع حلقتنا لهذا اليوم. أيضا في جعبتنا الأخطاء التي نمارسها أثناء الرياضة والوجبة الذكية، لكن ابقوا مشاهدينا معنا بعد هذا التقرير. يعتقد الكثير من الأشخاص أن الشخير مجرد صوت مزعج يظهر نتيجة للتعب والإرهاق، والحقيقة أن الإرهاق قد يزيد من حدة صوت الشخير، ولكنه ليس المسبب الرئيسي. فالشخير ليس صوتا مزعجا فحسب، بل إنه يرتبط بمشكلة صحية قد تصل إلى تهديد الحياة أحيانا. ويشكو الرجال من الشخير أكثر من النساء، فهم يشكلون أكثر من 4 أضعاف عدد النساء في الأعمار المتوسطة، إذ أن متوسط أعمار الرجال الذين تبدأ لديهم حالة الشخير يتراوح ما بين 30 إلى 40 سنة، بينما يزداد انتشاره لدى النساء ما بعد 50، وتتساوى أعداد المرضى من الجنسين بعد 60 من العمر، وقد يصاب به الأطفال أيضا. وأظهرت الدراسات الطبية أن الشخير عند الحامل قد يكون له عواقب سيئة على صحة الجنين، فقد وجد الباحثون أن الأمهات اللاتي يشخرن أكثر من 3 مرات في الأسبوع هن في خطر أكبر للتعرض لولادة سيئة، بما في ذلك العمليات القيصرية وإنجاب أطفال أقل وزنا. وبينت أبحاث طبية أخرى عن وجود ارتباط بين شخير المرأة أثناء فترة حملها وبين ارتفاع ضغط الدم وتسمم الحوامل، حيث إن المرأة الحامل التي تعاني من الشخير تكون أكثر عرضة لتسمم الحمل. ويمكن علاج الشخير بالتخسيس، حيث أن زيادة الوزن من العوامل المؤدية إلى ضيق المنطقة التي يمر بها النفس، كما يجب تجنب النوم على الظهر لأن ذلك يؤدي إلى رجوع الأنف واللسان إلى الوراء، لذلك ينصح بالاستلقاء على الجنب اليمين أو اليسار. ومن الضروري أيضا تجنب تناول الأدوية التي تساعد على النوم، لأنها تتسبب في ارتخاء زائد للعضلات ومن ثم ارتخاء عضلة الحنجرة. ويعتبر التدخين من مسببات الشخير، لذلك الإقلاع عنه من ضمن طرق العلاج والوقاية. وينصح بعدم تناول الطعام قبل النوم مباشرة، لأن عند امتلاء المعدة بالطعام والنوم بعدها مباشرة تضغط المعدة على الحجاب الحاجز، مما يتسبب في صعوبة التنفس. أهلا بكم مشاهدينا من جديد. مشاهدينا، هل تعانون من الشخير؟ هل فكرتم بحل هذه المشكلة؟ اليوم سنتعرف أكثر عن الشخير مع ضيفنا الدكتور محمد فلاحة، أخصائي أنف أذن حنجرة. صباح الخير لك دكتور. صباح النور، أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الأعزاء. أهلا فيك دكتور. خلينا نعرف عن الشخير أكثر. ما هو الشخير؟ الشخير هو عبارة عن حالة شائعة زادت في الفترة الأخيرة، زادت وأصبحت يعني نسبتها ما تقارب مثلا 50% عند الرجال و35% عند النساء. هناك دراسة تقول أن 90 مليون أمريكي يعاني من الشخير. الشخير يشكل مشكلة اجتماعية تؤثر على العلاقات الأسرية والعلاقات الزوجية. الشخير ممكن أيضا يشكل مشكلة صحية على حياة الإنسان. كيف فينا نعرفه يعني الشخير فيزيولوجيا؟ يعني فيزيولوجيا مثل ما حكيتي مثلا بديتي بالحلقه انه عباره عن تضيق في الطرق التنفسيه العلويه. نتيجه تضيق الطرق التنفسيه العلويه يحدث اماكن انغماسات في الطرق التنفسيه العلويه، خاصه في منطقه سقف الفم، منطقه الحنك الرخو والطيات البلعوميه، واحيانا يحدث في الطيات الحنجريه. في هذه الاماكن نتيجه تضيق ارتداد اللسان للخلف يحدث هذا الضجيج. يعني هو ضجيج الشخير. أيوة. هو ضجيج عبارة عن ضجيج يصدر أثناء النوم. هل ممكن أن يعني الشخير يؤثر مثلا على الإنسان، يعني قد يؤدي إلى الوفاة مثلا؟ هو يعني ذكرنا تضيق ممكن مثلاً. إذا ترافق مع أمراض أخرى ممكن أن يؤدي إلى الوفاة. مثلا إذا ترافق مع سكتات دماغية نتيجة مضاعفات أو سكتات قلبية. طبعا ما بدنا نخوف الناس، يعني قلت لي نسبة عالية، بس هي حالة نادرة. الحالات اللي بتؤدي الوفاة هي حالات نادرة. أما المعاناة بشكل عام هي الشخير هي حالة شائعة. هي الضجة. أما يعني بالنسبة للحالات اللي ممكن تأثر على صحة الإنسان، بعض الدراسات تقول أن حوالي 18 مليون أمريكي ممكن
أن ترافق عنده الشخير مع حالة تسمى توقف التنفس أثناء النوم. مهم. هذه الحالة ممكن أن تبدأ بالتأثير على حياة الإنسان. مهم. طب دكتور، هل يختلف الشخير بين إنسان وآخر، وما أنواعه للشخير؟ طبعا الشخير يختلف بين إنسان وآخر حسب المكان الانخماص الحاصل مهم. أثناء النوم، وحسب العمر، وحسب ترافقه مع أمراض أخرى. مهم. لذلك كلما كان هناك عوامل أخرى، كلما زادت شدة الحالة وأصبح علاجها ممكن أصعب. مهم. هل فينا يعني نصنف أنواع الشخير مثلا؟ شو هي أنواعه؟ طبعا ممكن نصنف الشخير لعدة تصنيفات. بعض التصانيف تصنف الشخير حسب الأسباب. مهم. فمثلا هناك الشخير الحاصل نتيجة أمراض هرمونية، مثلا مهم. كنقص نشاط الغدة الدرقية مما يؤدي إلى البداني مثلا. مهم. أو الشخير الناتج عن تقدم في العمر، هو مهم. ألياف كولاجين، تضمحل ألياف كولاجين بالمنطقة مثلا حنك الرخو، مع وجود عوامل أخرى مثلا ممكن كالبداني، أو المرضى الذين يتناولون الكحول مثلا. مهم. ممكن تصنيف آخر عن طريق بعض الدراسات تقول أن حوالي 15% من الحالات الشخير مهم. يكون سببها وراثي. مهم. مثلا ممكن ماذا يحصل مثلا؟ يحصل كبر في حجم اللسان مثلا، مهم. أو تراجع في الفك العلوي، مهم. في الفك السفلي عفوا. يعني حالة الشخير العام اللي معروفة عند الناس، هاي فينا نصنفها ضمن يعني ضمن هالسبب انه وراثي مثلا؟ يعني قلنا انه في نسبة كبيرة من الناس بتعاني من مم. الشخير، هل في تشابه بالاسباب يعني بين هدول الناس، انه هو وراثي او نتيجة التدخين مثلا، كونه كمان نسبة التدخين عالية؟ بالنسبة للتدخين طبعا هو سبب مهم. مهم. أهم أسباب الشخير اللي هو التدخين تدخين. والبداني، مهم. التدخين والبداني. بس إذا جينا نكفي على التصنيف، مهم. ممكن تصنيف نحسن نقول أنه الشخير الناتج عن تضيق بالأنف مثلا، أو شخير ناتج عن التنفس الفموي، مهم. أو الشخير الناتج عن أمراض أخرى مثلا كزيادة الوزن، مهم. الناتج عن مثل ما ذكرنا عن نقص نشاط الغدة الدرقية. مهم. طب دكتور، يعني لماذا يحدث الشخير اثناء النوم ولا يحدث اثناء اليقظة؟ هو سبب مهم أثناء النوم أنه يحدث الشخير نتيجة ارتخاء في العضلات، مهم. خاصة عضلات اللسان. عضلات اللسان عند النوم يتراجع، خاصة وضعية النوم على الظهر، يتراجع اللسان للخلف نتيجة الارتخاء، فيحدث تضيق في المنطقة ما بين اللسان والجدار الخلفي البلعوم. مهم. نتيجة التضيق يزداد سرعة الهواء، مرور الهواء. مهم. في عندنا اسمها الأنسجة الرخوة اللي هي الحنك الرخو واللهات. نتيجة التضيق يحدث اهتزاز. مهم. هذا الاهتزاز يولد الضجيج، مهم. اهتزاز النسيج الرخو، وغالبا اللهات ومنطقة الحنك الرخو. هذا الاهتزاز يولد الضجيج. مهم. طب الشخير دكتور، يعني مثل ما بنعرف كمان للنوم مراحل، فيعني بأي مرحلة يحدث الشخير أثناء النوم؟ ها وهل يعني اللي عنده شخير قد يصل إلى نوم عميق مثلا؟ هو غالبا الذي يعاني من الشخير لا يصل الى النوم العميق. النوم العميق مرحله الريم، او مرحله نوم الحركات السريعه. مهم. غالبا المريض لا يصل الى هذه الحاله. مهم. لذلك نرى مريض الشخير غالبا ما يعاني من الخمول والتعب ونقص الانتباه والتركيز اثناء النهار. مهم. ولذلك غالبا ما لا ينام المريض بشكل جيد، ويحدث الشخير في منطقه ما قبل النوم العميق، في مرحله الشلو ريم. مهم. دكتور، سنكمل في حديثنا عن الشخير، لكن دعنا ننتقل سوا إلى هذا الريبورتاج من أحد المشافي التركية. يمكن تعريف الشخير على أنه تنفس صامت يحدث أثناء النوم، أي أنه ليس مشكلة تحدث عند اليقظة. والشخير يظهر مدى قوة التنفس أو ضعفه خلال النوم. ومن أبرز أسباب الشخير حدوث انسدادات في المنطقة التي نطلق عليها اسم منطقة التنفس العلوية، والتي تمتد من الأنف إلى الحبال الصوتية وتحتوي على طرق ضيقة. قد يحدث الشخير بسبب اللسان أو لسان المزمار أو الجدران أو بعض المشاكل بداخل الأنف، وتزداد نسبة حدوث الشخير لدى الأشخاص المصابين بالبدانة
فهي تؤدي إلى ضيق المجاري التنفسية. فالبدانة ليست مجرد تضخم نحو الخارج، بل نحو الداخل أيضا، وتؤدي إلى تضييق المساحات الداخلية في الجسم، وبالتالي تضييق المجاري التنفسية الضيقة أساسا، وهذا يسبب صعوبة في التنفس عندما يحاول الشخص سحب الهواء إلى داخله. لكن بالمقابل يمكن أن يحدث الشخير عند الأشخاص غير البدينين أيضا، فلدى البعض قد تكون الأنسجة في تلك المنطقة رخوة أكثر مما يجب، أو قد تكون اللوزتين أكبر من الحجم الطبيعي. باختصار، ينجم الشخير عن صعوبة التنفس لكون بعض أنسجة مجرى التنفس رخوة أكثر مما يجب، كما يزيد تناول المشروبات الكحولية من حدوث الشخير. فالأشخاص الذين يتناولون الكحول مساء يصابون بالشخير عندما ينامون ليلا. كما أن إصابة المجاري التنفسية العلوية ببعض الانتفاخات بسبب البرد يعزز من احتمال الشخير. قد يرجع سبب الشخير أحيانا إلى مشاكل في فقرات العنق أو وجود أورام في تلك المنطقة. علاج الشخير يكون بعلاج مسبباته، حيث نعمل أولا على فحص الأسباب التي ذكرناها سابقا. فإذا كان السبب هو الوزن الزائد ننصح الشخص بالتخفيف من وزنه، وإذا كان حجم اللوزتين كبيرا ننصح الشخص حينها بإجراء عملية جراحية لإزالتهما. كما نتأكد من أن المجاري التنفسية مفتوحة، وخصوصا عند الأشخاص البالغين، وهذا الأمر ليس مهما ليلا فقط بل نهارا كذلك. وإذا كانت المجاري الأنفية ضيقة فإن هذا يزيد من حدوث الشخير حتى وإن لم يكن السبب الوحيد له. لذلك فإننا نعطي الأنف أهمية كبرى عند البحث عن أسباب الشخير. عدنا إليكم من جديد مشاهدينا لاستكمال حديثنا مع الدكتور محمد فلاحة. دكتور، ما الفرق في الشخير عند الأطفال وعند البالغين؟ الفرق الأساسي هو مكان حدوث الانخماص أثناء النوم. مكان حدوث الانخماص مثلا عند البالغين غالبا ما يكون في سقف الفم، منطقة الحنك الرخو. أما بالنسبة للأطفال غالبا ما يكون في منطقة السقف البلعوم الأنفي، منطقة الغدانيات، ما يسمى الناميات أو الغدانيات، الأدينويدز. هذه المنطقة عند الأطفال تتضخم غالبا في سن الخمسة أو 6 سنوات في هالعمر. تتضخم مما يؤدي إلى حدوث تضيق في هذه منطقة الأنف. لذلك الطفل يستعيض عن ذلك في التنفس الفموي ويصبح يعاني من الشخير. طب دكتور، هل يعني لما الأم مثلا بتلاحظ على طفلة يعني إنه عم يشخر، هل يعني مثلا هون لازم تقلق، لازم تاخده على الطبيب مثلا؟ أكيد مهم جدا، مهم جدا. لازم نراقب الطفل مريض. الطفل إذا كان عم بيشخر لازم نراقبه وننتبه عليه. أهم شيء إنه إذا في عنده توقف تنفس أثناء النوم، يعني إذا صار في عنده توقف أثناء النوم، توقف تنفس أثناء النوم، هون هي الحالة رح تأثر عليه على التحصيل الدراسي، رح تأثر عليه. حتى بعض الدراسات بتقول إنه دراسات أمريكية بتقول إنه الأطفال اللي بيعانوا من الشخير غالبا بيكون عندهم تأخر في التطور الروحي والحركي والقدرات العقلية. غالبا ما يظهر عند الأطفال صعوبة في التحصيل العلمي، وغالبا هؤلاء الأطفال ممكن أن يتطور عندهم سلوكيات عدوانية لدى الطفل. لماذا؟ يعني اشرح لي أكثر عن لماذا يعني سبب حدوث نقص الأكسجين، يعني نقص سبب حدوث نقص الأكسجين الأكسجين اللي ما عم يصل للدماغ. أيوة، ما عم بيصل للدماغ. عندهم فحتى بعض الدراسات بتقول إن نقص الأكسجين ممكن يسوي تبول لا إرادي عند الطفل، يعني حتى ممكن له دور بهالموضوع يعني طب ما أسبابه؟ كيف بدنا يعني نصنف أسباب الشخير عند الأطفال؟ غالبا أهم سبب عند الأطفال هو التدخين، تدخين الآباء والأمهات أهم سبب. يعني يعاني الطفل لا ذنب له طبعا. فالأمهات والآباء يستمروا بالتدخين مع وجود الأطفال. فالطفل أثناء النوم غالبا بداية النوم والأهل يعني بحالة سهر يعني فيستنشق هذا الدخان، يؤدي لديه إلى حدوث احتقان، ويتطور عندي نتيجة الاحتقان التهابات أو إنتانات، ثم يحدث تضخم في النسيج اللمفي. غالبا هو كما ذكرنا ممكن منطقة اللوزات وحتى منطقة الناميات. فحتى ممكن أن يحدث لدى الطفل ضخامة في اللوزات. هذه الضخامة تؤدي أيضا إلى الشخير. ممكن يعني يحدث تنفس فموي، وكذلك مكان التنفس الفموي غير كافي. حتى التنفس الفموي يمكن أن يصبح غير كافي، فيحتاج إلى تدبير عند طبيب أخصائي. طب دكتور، كيف يؤثر الشخير على صحة الحامل والجنين؟ بالنسبة للحامل والجنين غالبا نساء الحوامل غالبا في الأشهر الثلاثة الأخيرة
يزداد عندهم الوزن. مهم. بزيادة الوزن مع وجود طبعا يحدث احتقان بسبب الهرمونات الحملية. مهم. هذا يؤدي إلى حدوث الشخير. الشخير كما ذكرنا من بعض الأسباب اللي ذكرناها، هي أهم سبب هو كمان البداني. يعني البداني. إيه، فالبداني تزداد عند المرأة الحامل. نتيجة البداني يحدث ضخامة في الأنسجة الرخوي في منطقة العنق والتضيق. بالنسبة للنساء الحوامل غالبا نسبة الإصابة 3 أضعاف عن النساء غير الحوامل بالنسبة للشخير، لأنه بيزداد وغالبا في الأشهر الثلاثة الأخيرة في تغيرات كمان تغيرات فيزيولوجية والهرمونية، وغالبا في الأشهر الثلاثة الأخيرة. أهم حالة، أهم مشكلة يجب الانتباه إليها بالنسبة للمرأة الحامل هي حدوث ما يسمى بالانسمام الحملي. الانسمام الحملي نتيجة نقص الأكسجين ممكن أن تحدث هذه الحالة. كيف تعرف المرأة الحامل أو من يراقبها أنه هل هي تعاني من هذه المشكلة؟ أن إذا عانت من هذه المشكلة ممكن أن يحدث تهديد لحياة المرأة ولحياة الجنين. شو أعراضها؟ أعراضها ارتفاع الضغط، القيء، ضعف الرؤية. دكتور، خلينا هلا سوا ننتقل لاستطلاع للرأي قامت به مراسلتنا نور، ونشوف شو قالوا الناس عن الشخير. والله بيقول اني انا بشخر كثير. بابا هو اللي يعاني من الشخير. أنا ما أعاني من الشخير، بس أعاني إنه زوجي شاخر هواية. لا الحمد لله ما عندي هالمشكلة. هلا ما بعاني، بس احيانا الا ما يكون هذا الموضوع يعني موجود. النوم على الظهر كمان، كمان من البوزيشن الغلط في النومه، كثرة المخدات هذه ممكن هي تسبب الشخير. نوبات يقولون أكو لحمة بالمنخار، أو انحراف، أو لي يثقل قبل النوم بالأكل، أو يكون أكو انسداد، أو ما أعرف يعني أشياء طبية أكثر شيء يعني يعرفون الأطباء. أسباب الشخير هي جيوب، انسداد، اللي يدخن أو يشرب كحول، واللي ينام على ظهره، فهي هاي أسباب الشخير. إلها أسباب كتير، منها ممكن عندهم مشكلة بالجيوب الأنفية، ممكن عندهم ممكن تعب، ممكن بيشربوا كتير كحول أو تدخين. إلها كتير أسباب. طبعا يعني اوقات الانسان اذا مر مثلا بحاله نفسيه صعبه او ارهاق شديد او تعب جسدي او نفسي ممكن تصير. يعني هلا ما بتصير معي دائما، ولكن انه بس احس بتعب او ارهاق كثير فاجباري بتصيبني هاي القصه يعني. راح بس ما عالج، عرف يعني بس ما عالج. والله المشكلة ما هي يعني متفاقمة مرة، او انه الصوت عالي في الشخير حاليا، لكن بس ان شاء الله ما بيستدعي اني اروح للدكتور. زوجي ما راح فد يوم، هو لأن هو زوجي يعرف إنه مشكلته الشخير إنه عنده انحراف، بس ما راح عالج يعني. أخذ لزقات أو شيء بس ما فادت. أكيد إذا صار عندي مشكلة مثل هالمشكلة، هي مشكلة مزعجة للآخرين كمان، أكيد رح أروح أشوف دكتور وأعالج هالمشكلة، أكيد إلها علاج. لا صراحه ما يعني انه شيء عابر سطحي، انا بعتبره انه شيء سطحي يعني، ما انه هذاك الشيء الكبير يعني. هو يدخن يعني، وعنده انسداد بالجيوب، فهي هاي السبب اللي يعني. نوبات يشاخر صوت عالي كلش عالي، لدرجة إنه أطفالي إذا صغار في الزون، فمن هم صغار هو نام غرفة، إحنا بغرفة، إحنا والأطفال، حتى لأنه خطية هم يعني هم نومتهم. ما بتوقع وراثة بموضوع الشخير، هو الموضوع بيكون عنده مشكلة بالأنف، ممكن يكون عنده جيوب زي ما حكيت، أو يعني هي عادات سلوك أكثر. أشكر مراسلتنا على هذا الاستطلاع، ونعود لاستكمال الحوار مع الدكتور محمد. دكتور، وصلنا لمرحلة العلاج، كيف يتم علاج الشخير؟ هناك طرق محافظة وطرق جراحية. الطرق المحافظة مثلا ممكن استعمال وقايات الفم. وقايات الفم الذي يستعملوها الرياضيون تمنع ارتداد اللسان للخلف، بس ممكن تطبيقها صعب وتمنع المريض من النوم.
اما في الحالات المتوسطه ممكن في طريقه جيده، ممكن نضع جهاز ما يسمى جهاز الصباب. هذا الجهاز يوضع على انف المريض ويولد اكسجين. هذا الاكسجين مع الضغط يعمل على فتح الانخماص الحاصل اثناء النوم. يساعد المريض. يطبق هذا الجهاز لمده 5 ساعات في كل ليله ولمده 5 ايام في الاسبوع. وله تأثيرات جيدة، بس مع الزمن ممكن المريض أن يعني يرى صعوبة في الاعتياد عليه يعني مع الزمن. عندها ممكن ما نسبة فعاليته يعني دكتور؟ نسبة فعاليته تقريبا 60-70%. يعني فعالية جيدة. هي بالنسبة للطرق المحافظة. طب ماذا عن العلاجات الجراحية؟ بالنسبة للعلاجات الجراحية في طرق التصليب وطرق الاستئصال. بالنسبة للأنسجة الرخوة خلينا نشرحها على الشاشة إذا ممكن دكتور، لحتى نوضحها للمشاهدين أكثر. تفضل. إذا الطرق الجراحية في علاج الشخير. هون في إذا دكتور بتحب تشرح. كما ذكرنا ممكن إذا في الصورة الثانية تعطونا الصورة الثانية شباب. هلا هون هي طرق الاستئصال. هون اذا كان كما ذكرنا في 15% من الحالات بيكون سبب الوراثي كبر حجم اللسان. فهون ببين لنا هالطريقه انه طريقه استئصال جزء من اللسان، تصغير حجم اللسان لتسهيل عمليه التنفس. الصوره الاخرى، صوره كمان تعطونا اياها. هون الطريقة بالنسبة في حالة ثانية بالنسبة للحالة الوراثية اللي هي تراجع الفك السفلي أو قصر الفك السفلي. هون فرجينا شلون بنطول الفك السفلي بالتعاون مع أخصائي جراحة الفك والفم. الصور الأخرى تعطونا كمان صور. طب دكتور، يعني ما هي نسبة نجاح الجراحة في يعني علاج الشخير؟ حسب كل حالة تختلف حسب الجراحة. طرق التصليب نسبة التحسن مثلا طرق التصليب كما ذكرنا، التصليب هو منطقة الحنك الرخو. تصليب ماذا تقصد؟ تصليب الأنسجة المرتخية. هو غالبا ما يحدث الشخير بسبب ارتخاء منطقة الحنك الرخو واللهات. في هذه المنطقة غالبا ما يحدث الشخير. التصليب هو عبارة عن 3 طرق. ممكن في عندنا عملية بلر، عبارة عن زراعة إبر بلاستيكية في هذه المنطقة تعمل على تنشيط ألياف الكولاجين. هي عملية بسيطة وسهلة ممكن إجراءها في العيادة تحت تخدير موضعي. وفي عندنا ممكن نسوي تصليب بالليزر، وفي طريقة أخرى بالموجات الراديوية هي راديو فريكونسي. يعني هات 3 طرق سهلة وبسيطة وتطبيقها سهل، وممكن في العيادة وممكن ما عبارة عن جلسات 3 جلسات ممكن. طب هل هناك مخاطر للجراحة؟ ما هي مخاطرها؟ أهم مخاطر بالنسبة للجراحة عندما لا يكون تصليب كافي نقوم بإجراء استئصال هذه المنطقة، عملية UBB كما يقال عنها. استئصال الحنك الرخو مع اللهات مع اللوزتين أحيانا، وإعادة الخياطة أو التصنيع. بعد إجراء هذه العملية غالبا ما يعاني المريض من مشكلة هي غياب حاجز باسفنت. حاجز باسفنت وظيفته الأساسية هو منع ارتداد الطعام أثناء البلع، منع ارتداد الطعام باتجاه الجوف الأنف. فأهم مشكلة ما يعاني منها المريض وتدبيرها صعب نوعا ما. بالنسبة للاستئصال الجراحي نسبة الاستفادة منه غالبا تكون لا تتجاوز 50%، بالترافق مع إصابات عصبية، يعني وجود مضاعفات عصبية ممكن ألا تزيد. أما بالنسبة للطرق التصليب نتائجها جيدة وسهلة التطبيق ولا داعي لأي قلق. يعني ما بنخلي الناس تخاف من قصة الجراحة. طب دكتور، بماذا تنصح يعني مريض الشخير؟ أهم شيء ننصح مريض الشخير إنه ما ينام على الظهر. نوم الظهر هو السبب الأساسي إنه بيندفع ارتخي اللسان بيندفع للخلف، لذلك يصير تضيق. فالمريض حتى ما ينام على الخلف، في مرضى متعودين يناموا على الخلف، حتى ما ينام على الخلف ممكن يخيط كرة تنس على البيج امام الخلف حتى اذا كان يسطح تزعجه ورجع يقلب. اذا كان متعود كيف بده يغير النوم؟ ايوه هي حاله. في بعض المرضى ما بيحبوا يعني ما بيحسوا يناموا على الجنب. تمام. يعني هو ما هو يعني هو هل في طريقه نوم صحيح يعني أيوة. على الظهر؟ فهو افضل طريقه هو النوم على الجنب. على الجنب. شلون نساعد المريض انه يتعود على حاله النوم على الجنب؟ لازم يضع وساده بين الركبتين. هذه الوساده تساعدها على النوم وسهل عمليه النوم.
تمام. طب ماذا يعني ماذا على اللي بينام مثلا لا على بطنه، هل هي كمان نوم بتاثر على البطن مشكله كبيره يعني، تؤدي بالنسبه الى اصابات للشخير عصبيه، يعني؟ اصابات عصبيه خاصه من منطقه الرقبه، يعني هي حاله اخرى. تمام. هل لا هناك ننصح ابدا، يعني افضل شيء النوم على الجنب. على جنب. هل هناك نصائح اخرى ايضا؟ طبعا من النصائح اخذ دش ماء ساخن قبل النوم، يساعد على تخفيف الاحتقان وتسريع الترويه وترطيب منطقه الانف والفم. الحاجه الاخرى تخفيف الوزن، اهم شيء يعني كما ذكرنا اهم عاملين: ايقاف التدخين وتخفيف الوزن، عدم تناول الكحول، عدم تناول العقاقير المهدئه قبل الذهاب الى النوم، تناول وجبه العشاء، اهم شيء تناول وجبه العشاء فاصل 3 ساعات قبل النوم. يعني ما كمان هي ممكن تاثر على الشخير. الكبر حجم البطن يزيد عمليه الشخير. دكتور محمد فلاحة، اخصائي اذن انف حنجره، شكرا على حضورك معنا اليوم، شكرا على المعلومات الجميله اللي قدمت لنا اياها، وان شاء الله المشاهدين بعد هيك ما بيشكروا. شكرا كثير دكتور. مشاهدينا هلا بننتقل سوا لفقره الاخبار الطبيه.